السلام عليكم صحاب قناة إلكترو تك نور. مرحبا. الشرح ديال اليوم غادي نهضروا على الرولي تيرميك، شنو الدور ديالو في انستالاسيون إلكتريك. على بركة الله نبدأ بالديسكريبسيون. Les relais thermiques protègent les moteurs électriques contre les surintensités. L'augmentation excessive de l'intensité se traduit par un échauffement des enroulements du moteur, pouvant entraîner sa destruction. Donc, هذا عندنا هو الرولي تيرميك. هنايا عندنا كتشوفوا الإخوان نبداو ب l'arrivée de phase، يعني هذا l'élément il se fixe sur un contacteur ou bien sur un bloc de montage sur le rail oméga. يعني نقدروا نلقاوه في كونتاكتور لاصق فيه ديريكتومون، ولا في واحد البلوك دو مونتاج في الراي اوميغا. هنا كنشوفوا لونطري دو فاز ريغلاج انتونسيتي. هاد لا مانيت هادي كنديرو التورنوفيز وكنريغليو لو كورون نومينال ديال الموتور اللي غادي نخدمو بيه. كنريغلو هنا باغ اكزومبل ان موتور دو كي فا ابسوربي 3 امبير، كنريغلو 3 امبير هنايا. هنا غيارمون اوتوماتيك مانييل، هاد البوطون الزرقاء بوطون دو ستوب. هادي باغ اكزومبل ديز عندي هنا لو كورون باغي ستوب، كندير واحد تيست ستوب لهنا. ريار مومون ما معنى ريار مومون؟ يعني غادي نشوفو في الكونستريكسيون ديال هاد لو رولي تيرميك، وغادي نهضرو على هاد البوطون دو ريار مومون. هنا كونتاكت ان سي نورمالمون كلوزد 95 96، هذا هو اللي كنخدمو بيه في السيركويت كومون. هاد 97 98 كونتاكت نورمالمون اوبن، اون كا دو ديفو كيتسد، كنليه مع واحد لا لامب كوم كوا لو موتور اي اغيتي بار ان سيرشارج او بيان كاك شوز كوم سا. هنايا لا سورتي دي فاز تي 1 تي 2 تي 3، هادو هما لي سورتي دي فاز اللي غادي ليا الان موتور. دونك ندوزو الاخوان الفونكسيونمون. كيف ما كتشوفو un relais thermique comprend 3 bilans constitués chacun de 2 métaux nickel et le fer de chrome et le fer. هادو هما علاش كيهضروا الاخوان 1 2 3، هادو هما لي بيلان اللي كاينين وسط هذاك الرولي تيرميك. هاد لي بيلان مصنوعين من نيكل والفير و كروم دو فير. واخا الاخوان عندنا واحد لو موتور هنا، هذه هي لا سورتي ديال الرولي تيرميك، هي هاد لي 3 بوين هما اللي غادي الموتور. اذا لداخل شنو كاين عندنا هاد لو كابل الكتريك ملوي على هاد لا لام، وغادي لا طونسيون دونطري اللي كتدخل لينا الرولي تيرميك. هاد لا لام اشنو كيوقع لها؟ سيبوزون واحد سيرشارج في الموتور. اش كتعني سيرشارج؟ يعني الموتور شارجا ولا خدام اودولا دي سي كونديسيون نورمال، ولا خدام اكثر من الجهد ديالو. اشنو كيوقع لهاد لي لام؟ هاد الموتور غادي يسخن بيان سور، غادي تمشي السخونيه لهنا. هاد لي بيلام اشنو كيوقع ليهم؟ il se dilate، كيمشيو في هاد الجهه هادي. ملي غيديلاطاو غادي يتقلبوا لهنا، غادي يدفعوا لينا هاد لو سميتو هاد لو ميكانيزم، هاد لو كونتاكت نورمالمون كلوزد غادي يحلوه. ملي غادي يحلوه هو غادي لواحد لا كوموند ديال هاد الموتور هذا ديال كا ام ان ديال هاد الموتور. اذا ملي غادي تمشي ليا الضوء انا على لابوبين ديال كا ام ان، اوتوماتيكمون الموتور غادي يوقف. هذا هو باختصار الفونكسيونمون دو رولي تيرميك. وبيان سور ملي هضرت لكم على هذيك البوطون دو ريارمون، شنو كنديرو؟ كنعاودو ندفعو هذا، كندفعو هذيك البوطونه الزرقاء كتسد هذا وكتحل هذا. قلنا هاد 97 98 فاش كيدفعو هاد لي لام كيسخنوا بار شالور وكيدفعو كيسدوا ليا 98 97، كنكون انا مليا مع واحد لا لامب كوم ملي غادي نشوف هاد لا لامب حمراء شاعله غادي نعرف راه كاينه اون سورشارج في الموتور سور انتونسيتي دوموندي. هذا هو البرانسيپ دو فونكسيونمون خوت. اذا نكمل هنايا.
Un relais thermique comprend 3 bilanes constitués chacun de 2 métaux nickel, fer ou chrome de fer assemblés par laminage à froid et dont le coefficient de dilatation est différent. Un enroulement résistant et chauffant entoure les bilanes et sont raccordés en série sur chacun des faces. هما هادو اللي هدرنا عليهم. Enroulés chacun des faces. L'échauffement causé par le passage de courant permet la déformation du ou des bilanes. هادشي اللي قلنا يعني ملي كيسخنوا هادو كيديفورماو كيدفعوا هذا كيتحل. Cette déformation actionne un contact relié au circuit de commande contacteur-moteur qui alimente le moteur. هو هذا اللي قلنا 95 96 هذا راه نورماليزي هذا راه كما كنمشيو كنلقاوه في الرولي تيرميك 95 96 اللي مع واحد لو كونتاكتور دو موتور. سي فوا كيتحل هذا بوبين ديال الكونتاكتور غاديزيكسيتا لو موتور غادي يوقف. Une fois les bilans refroidis, le rayonnement est possible soit manuel soit automatique. يعني ملي غادي يبردوا هادو يرجعوا لليطا نورمال ديالهم عادي يمكن لينا نتكيو على هادي. نقدروا بارفو لي لامب باقي سخان وغنتكيو على هادو راه ما غاديش يعاود يتسد لك 95 96 خاصو تيبردوا لي بيلان هادو باش يبردوا من الداخل ديالهم عادي يمكن ليا ندير غيارهم. Chaque enroulement chauffant est traversé par le courant absorbé par le moteur. Chaque enroulement. Les bilans se déforment sous l'action de la chaleur dégagée par les enroulements. Oui, en cas de surcharge, la déformation est suffisamment importante pour actionner les contacts 95, 96. Le contact 95-96 en s'ouvrant coupant l'alimentation de la bombe de 151, celui-ci s'ouvre, le moteur est protégé. هادشي اللي قلنا الاخوان لان هادو ملي كيسخنوا كيدفعوا هاد 95 96 يتحل كيديزيكسيتا كونتاكتور دي لين ديال الموتور غادي يوقف. لو ريغلاج الاخوان ديال هاد لو ريغلاج هذا كيفاش نريغلوه. L'intensité plaquée sur un moteur électrique est l'intensité maximum que peut supporter le moteur dans des conditions normales d'utilisation. Donc, un thermique doit être réglé à cette intensité, jamais au-dessous. شرح لكم الأخ. عندي هنايا سيكسيونور فيزيبل، عندي كونتاكتور وعندي الرولي تيرميك. هذا هو لو سين ديال الرولي تيرميك F1. نبرونشي ليه الكونتاكتور عندي واحد موتور 3 كيلوات. 3 كيلوات غادي نجي لهنا كاين واحد البلاج دو فارياسيون. شاك رولي تيرميك عنده واحد البلاج دو فارياسيون يعني يمشي من زيرو باغ اكزومبل. عندي انا موتور 3 كيلوات absorbe un courant de par exemple de 6 ampères. غادي ناخذ واحد لي رولي تيرميك يكون من 0 ل 12 او ل 10 وغادي نريغليه في 6 امبير يعني الكورون كي فا اتر ابسوربي بار هذا الموتور. الكورون اللي غادي يجر هذا الموتور هو اللي كنريغلي هنايا في هذا الرولي تيرميك. ما نريغلش جامي او دوسي. الا درتو او دوسي راه بيان سير لي لام غادي يسخنوا لي لامب غادي يسخنوا امتى غادي يسخنوا حتى تفوت الكورون اللي كابسورب. بحال دابا انا عندي الموتور كيجر لي 6 امبير وغادي نريغل هذا ب 7 امبير. هذا راه ملي غادي يشوف 7 امبير عاد غادي يحل لي هذوك لي فيلا والموتور الكورون نومينال ديالو 6 امبير يعني 6 امبير ملي غيوصل 7 امبير راه ممكن يتحرق الخبز. واخا المونتاج. Le relais de protection thermique est monté directement sur un contacteur ou indépendamment sur un ري اوميغا. يعني كيهضروا على هاد الرولي تيرميك يقدر يركب في واحد افيك ادابتاتور اللي نقدر نركبو في الري اوميغا ولا كيركب في كونتاكتور ديريكت كيف ما شفنا هنا كونتاكتور غادي نركبو في كونتاكتور ديريكت نركبوه هنا في هاد لي 3 فيس هادو كنغير مزيان. هنا واحد لو شيما غادي نشرحها لكم. عندنا واحد لاريفي 3 فاز
sortie 3 phases vers le contacteur. Le contacteur عندنا relais thermique qui est fixé sur le contacteur. وعندنا un bouton marche و un bouton d'arrêt. وعندنا واحد disjoncteur bipolaire. وعندنا واحد لو فيزيبل هنا. واخا الخوت عندنا هنايا 380 عندنا هنا 220. نبداو بلو نوتر. لو نوتر سيدي غادي يمشي ليا هنا بعدا نكمل على الكونتاكتور. عنده واحد لابوبين A1 A2. هادو سو سون لي كونتاكت دو بويسونس، هادو اللي داخلين ليهم هاد لي تروا، لو نوار لو روج لو بلون. هاهما كتشوفو هنا لو نوار لو روج لو بلون قاعدين فير اون شارج لو موتور باغ اكزومبل. اذا A1 A2 وعندي نورمالمون كلوزد، نورمالمون كلوزد، نورمالمون اوبن، نورمالمون اوبن. هذا سي ان كونتاكت دو مانتيان. انا غادي نشرح لكم دابا لو كونتاكت دو مانتيان شنو الدور ديالو. دابا عندنا قلنا ديجونكتور بيبولير. تبعوا لو نوتر فين غادي، ها هو بالزرق. لو نوتر ها هو غادي، ها هو غادي دخل 95 خرج من 96. فين غادي يمشي؟ غادي يمشي لينا لابوبين A1 او بيان A2 نفس الشيء لان الترناتيف. المهم سيبوزون مشى A1 دونك حنا تهنينا من نوتر. اذا ان كا دو ديفو فاش غادي تحل ليه هاد 95 96 غادي يحل النوتر على لابوبين ديال الكونتاكتور. اذا ها الموتور سكت دونك النوتر تهنينا منه. عندنا لا فاز غاديه لواحد الفيزيبل، خارجه من فيزيبل يجي لي البوطون داري. حنا كنعرفوا البوطون داري عندنا الكونتاكت ديالو انتيريور الي نورمالمون كلوزد ان سي. فوالا كندخلوا كنخرجوا من البيس الاخر كنمشيو هذا نخليوه من بعد وغنهضروا عليه. نتبعوا غير الاول، نخرجوا من هنا غادي نمشيو للبوطون مارش وغنخرجوا من البوطون مارش. كنعرفوا البوطون مارش كونتاكت اللي في الداخل ديالها الي نورمالمون اوبن يعني محلول. حتى كنتكي على هاد لو بوطون بوسوار عاد كيتسد عندي لو كورون هنا، ولكن دي كنحيد يدي كيتحل هاد لو كونتاكت هذا. سيبوزون انا تكيت شنو غادي يوقع؟ غادي يمشي الضوء لهنا يمشي مع هذا طاق مشي غادي يمشي لابوبين. هي لابوبين تيكسيتات ولكن غادي نحيد يدي شنو غادي يوقع؟ نحيد يدي غادي تقطع الضوء هنايا. دونك غنرجعو دابا نهضرو على هاد لو مانتيان. دونك نتكي هنا غادي تمشي واحد لامبيلسيون دو كورونا تمشي لA1. هاد A1 شنو غادي دير؟ غادي تجي وحده هنا وهاد لو كابل اللي كيبان لكم ها هو مشى انت من هنا غادي كيمشي ليا لواحد لو كونتاكت ها هو هنا، ولونتيسيدون ديالو اللي كيشوف فيه ها هو هنا. فين غادي؟ ها هو غادي لهنا هو هنا. دونك فاش كان اكسيتي هنا تيجي دون لابوبين واحد لوطر بوستي غادي يمشي لكونتاكت اوفير هذا. اذا ملي كنتكي انا المره الاولى شنو كيوقع؟ كتاكسيتا لابوبين كتجر معاه هاد لو كونتاكت هذا، كتجر معاه هذا كيولي لو كورون دايز من لهنا دايز لهنا هو هذا. دونك هادي ما بقى عندها حتى دور، الدور اللي عندها هو كتاكسيتي ليا هاد الكونتاكتور في الاول. سي فوا كنحيد يدينا كيولي غادي لها الضوء من هنا ها هو غادي بالاحمر غادي الكونتاكت لهنا وخارج وغير وجاي ليا لابوبين. يعني بحال هاد الخيط ما بقى عنده حتى شي دور. سيبوزون بغيت نوقف اشنو كندير؟ كنتكي على هنا كيتقطع الضوء هنا، هاد لو نوار مع لو روج ما كيبقاش الضوء، غير تكي هنا يتقطع الضوء اللي هنايا لابوبين غيمشي على الضوء غادي ترجع للبوزيسيون ديالها انسي دو سويت. هذا هو الفونكسيونمون الاخوان. وكيبان ليا الدرس ديال اليوم سالق. هذه واحد الكابلاج في ميدان العمل غير باش نوريكم لو رولي تيرميك كنستعملوه بزاف مع لي كونتاكتور و بيان سور ديبار فار لي موتور تريفازي. كما قلت لكم الخوت الدرس ديال اليوم كيبان ليا سالق، وإلا كانت شي تساؤل ولا شي هذا مرحبا بكم. وما تنسوناش من الدعم، ما تنسوناش من دعم القناه رياض لابادي. ومازال كاين الخير ان شاء الله، ومازال كاين الدروس، ومازال كاين الاستفاده. يلا تبارك الله الاخوان والله يحفظكم.